سائل يقول: أريد أن أشتري حيوانات وعندي صديقي بعيد عني، هل يجوز أن يرسل صور الحيوانات حتى أراها واشتريها من خلال الصور إذا أعجبتني وأدفع له، ومن ثم عندها يصبح طريق إلى مكانه أخذ الحيوانات، فهل هذا جائز؟ تصوير ذوات الأرواح لا يجوز، وهو أمر محرم، وجاءت الأحاديث الكثيرة في تحريم ذلك وفيها الوعيد الشديد، إلا لضرورة وحاجة كما بين ذلك العلماء. فإذا كنت تستطيع الذهاب إلى أماكن الحيوانات والنظر إليها فلا شك أن هذا أحوط لدينك، أحوط من ارتكاب فعل محرم بحجة الحاجة.